ورفع شأن العلم وأعلى قدر أهله، والصلاة والسلام على أفضل العلماء العالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، فتقوى الله سبحانه وتعالى سبب موصل للعلم الذي سلم النجاة بإذن الله. واتقوا الله ويعلمكم الله. عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة. لذلك كله جاء ديننا الإسلامي الحنيف بالحث والترغيب فيه والتشجيع على سلوك سبيله، وأن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله. كما روى الإمام مسلم في صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فيا أمة الإسلام، كم في كتاب الله من الآيات الكريمة في هذا الموضوع المهم. ألم تقرأوا قول الله تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وقوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. فيا أمة العلم والإيمان، كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرة تسبيح، والبحث عنه والجهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وهو الأنيس في الوحشة والصاحب في الغربة والمحدث في الخلوة والسلاح على الأعداء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة ترغب الملائكة في مجالستهم، وبأجنحتها تحفهم، ويستغفر لهم كل رب ويابس وحيتان البحر وهوامه. فيا أبناء الإسلام ويا طلبة العلم، يا من شرفكم بالنهل من ميراث النبوة، اتقوا الله عز وجل في طلبكم، واعتنوا بالعلم الشرعي، واسلكوا المنهج الصحيح، واطلبوه من أهل الموثوقين. ويا من حملتم أمانة التعليم والتربية لفلاذة أكباد المسلمين، اتقوا الله فيهم، واعلموا أنكم مسؤولون عنهم أمام الله. فكونوا خيرا قدوة لهم ومثلا أعلى في الخلق والاستقامة، واعتنوا بتربيتهم تربية إسلامية، ورتبوا مناهجهم مبنية على الكتاب والسنة، لتتحول المدارس والمعاهد والجامعات إلى صروح خير وهدى وميادين توجيه وتربية. وأخيرا، أسأل الله أن يرزق الجميع العلم النافع والعمل الصالح. أقول قولي هذا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.